الفلوس مفيش حاجه. يا لهوي انا داخل اعمل مقلب دلوقتي تحت. انا دلوقتي في البيت في مقلب، في ناس تحت بتعمل اكل، فانا رايح ارخم عليهم. ايه ده في هنا؟ ايه يا عم فين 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 الجوانتي يا عم؟ مساء الخير. بكام بكام انت بتعمل ايه هنا؟ عايز اعرف عندكم ايه ده. سجق ده ايه؟ ما تعلي صوت. سجق وكبده. سجق وايه؟ سجق وكبده. وكبده عايز رغيف بكام؟ فينو ولا بلدي؟ فينو فينو فين؟ فينو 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 بتاع الفرن الافراني. انا مفكر بتقول فينو. حلو. ما تهزرش معايا تاني. طب اعمل لي اتنين. اتنين فينو؟ اتنين فينو؟ اتنين ايه يا عم اللي انت بتقول؟ واحد سجق وواحد كبده. طب اقعد بس، انت بتعمل ايه؟ بتعمل ايه؟ ده مش بيتحط. ده مش مرهم؟ لا لا مرهم. انت صوتك واطي ليه؟ انت عايز صيدليه ولا عايز تاكل؟ يا عم مش عايز حاجه، انا جعان. طب اصبر بقى. ايه ده السجق؟ ده بتاع ناس ده؟ ده بتاع الحته دي بتاعت ناس. طب انجز. ملزوقين. انا بفكهم لك بفكهم لك. انا بفكهم. ملزوقين يا عم. اقعد ده ماشي. هو ده ايه؟ ده ايه ده؟ ده توه. طب انا جعان يا ابني، جعان عايز اكل. طب ماشي اعمل لي اتنين. بكام الواحد؟ بجنيه ونص. الواحد بكام؟ بجنيه ونص. ده انتوا ده انتوا بجد بجنيه ونص؟ اه. انتوا ناس حلوه. ايه رايك؟ اعمل لي واحد. واحد سجق. واحد سجق. حبيب حبيب ده ايه؟ دي طريه؟ ايه يا عم طريه؟ بتعمل ايه بس؟ بتعمل ايه؟ ادي ده ايه؟ ادي ده بدي ايه؟ قول لي. ده بتاع الكريب. كريب؟ اه. اعمل له واحد كريب. عايز واحد كريب؟ بكام؟ اهم حاجه الفلوس، عايز نعرف بكام؟ كريب ب 40. الله يبارك. الله الله يبارك لك. اعمل لي واحد ببلاش. لا انك بتشاور. ربنا يبارك ما تلمسهاش كتير. عايز واحد ايه؟ عايز واحد كريب. اه كريب. ما تشغلني معاه. اه. بكامل تديني كام يومين؟ مش هتنفع. اليومين بكام؟ مش هتنفع تشتغل. ليه يا عم راجل قدموك؟ ما انت على حسب الدراسة. اليومين بكام؟ اليومين بكام؟ يعني وتعمل ولا اعمل لك اللي انت عايزه. ماشي هتنظف. ايه ده؟ في هنا؟ ايه يا عم؟ في ايه؟ خلاص يا عم. يا عم بقى الله يبارك لك. اطلع بره. اطلع بره. اطلع بره ايه؟ ما بتعملش اكل. طب خلاص اخر مرة اعمل لي بس سندوتش وامشي. انا جعان. راجل ادبوك اعمل لي سندوتش وامشي. راجل ادبوك مش مهزأ. راجل ادبوك اعمل لي سندوتش وامشي. خلاص اعمل لي سندوتش. اعمل لي سندوتش. يا عم انت بتحط ايه بس؟ فلفل فلفل يا عم. الله يبارك. قلت لي شويه فلفل. انت اشتغل بقى يا عم. قلت لي شويه فلفل. حاضر. قلت لك اللي انت عايزه. انا حطيت. تعالى اقعد هنا بس. انت اقعد هنا. ربنا يخليك. رايح كده. اسمك ايه؟ اسمي فادي. اسمك ايه؟ فادي. فادي. فادي فين؟ انت اسمك ايه؟ من هنا؟ اسمي عم طيب. عم طيب؟ زي طيب. حاضر ماشي براحتك كده. اقعد بس. ماشي. اعمل عفن؟ لا يلا انجز بس. اعمل لي رغيفين. طب من هنا يابا؟ لا. هو الشارع ده اسمه ايه؟ ده شارع الحدود اللي جنبه شارع. شارع الحدود؟ اه. فين الشارع اللي جوه بقى في المنطقة نفسه؟ ده هنا على الحدود. طب فين المنطقة؟ دي مونطايب. دي ايه؟ مونطايب. انت جاي هنا بالغلط يا عم. خلاص انا جعان يا عم بسرعه عشان الوقت. جعان عايز اكل. عايز اكل. عايز كريب؟ ايه عايز كريب؟ ايس كريم. ايه ايس كريم دي؟ كريب اللي انت قلت عليه. ايوه ايس كريم. اعمل لي واحد. بكام الواحد؟ 40. قلنا ماشي. اعمل لي واحد. مش هلمس حاجه. ما تلمسش حاجه. ما لمستش يا عم. يا عم دي مش ميه. امال دي ايه؟ ده خل يابا. مش شايف ريحته؟ خل. شامم ريحته. ما قلتليش ايه الخل؟ يا عم انت لسه شربت حاجه. انت هتجيب لي مصيبه. بطني وجعاني. انت جيت لي تسمم. اعمل لي الغيب بسرعه بدل ما اروح ابلغ الحكومه. عليا يا عم. يا عم في ايه؟ ثواني هرجع. يا عم هترجع هنا؟ انا لسه لاسق. معاك شنطه كيس. يا عم رجع في الشارع. كيس شنطه. ما ينفعش ارجع في الشارع يا عم. بلاش اعرف بقى. اوعى بقى. اعمل لي بس. اعمل لي بس الكريب وامشي. طب اقعد بقى. قاعد يا عم مش هتكلم. اقعد. قاعد يابا. يا عم اقعد. قاعد قلت لك بدل ما بقعد. يا عم ده انت راجل. بقول لك ايه؟ في ايه؟ بقول لك ايه؟ يا عم اعمل لي اكل. البتاع ده بيتقفل ازاي؟ بيتقفل بيتقفل. ما تقفله. ليه؟ انا لسه فاتحين. هنقفل. طب يا عم كل يا عم. حط لي بس شويه خضار. احط لك اللي انت عايزه. نازل ايدك. حط لي شويه خضار. ده مش ده. حط. نازل ايدك. انا ما انت تحط بايدك لازم يكون في جوانتي. ماشي يا عم. ما انا فين الجوانتي بتاعك؟ فين؟ فين؟
فين الجوانتي؟ يا عم اطلع بره. فين؟ اطلع بره. خلاص يا عم. خلاص يا عم. هو ايه ده المكان اسمه ايه؟ يا عم انت راجل مقرف والله. ايه فن مقرف ايه فن فود ده؟ يا عم انت راجل يعني ايه فن فود؟ خلاص يا عم خلاص يا عم ماشي يا عم. خلاص يا عم اعمل لي الغيف وامشي ما انت مش راضي تعمله. اعمل لك غيف بس هو ده مش هدفع فلوس. ماشي بس هتعمل لي يعني انا راجل زي ابوك. اعمل لي واحد ببلاش. ابويا راجل الله يرحمه محترم. انا محترم انا اسمي عم طيب. اعمل لي واحد بس رغيف. ولا شرير. رغيف بس. لا يا عم ببيع. رغيف يابا. يا عم رغيف يا عم حاجه لله. اتكل على الله يا عم. حاجه لله. يا عم هطلع لك لله بس اقعد. يا عم ايه ده؟ يا عم ايدي بس يا عم ايدي طيب ايدي دي حاجات للكبار دي للكبار. حبيب حبيب اوعي خلاص يا عم في ايه؟ عايز يبعد عليا خلاص خلاص ابانوب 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 خلاص خلاص ابانوب يا عم ابانوب اهو ابانوب ابانوب فليكس ابانوب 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 بصور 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 اهو حبيبي زيع يا عم انت يا عم معلش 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 قلت بس نفرح الناس النهارده يعني بص العيد جاي وداخل بقى بص يا عم زيع والله انت فرحتني يا عم قلبه دق يا جماعه لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وتعملوا مشاركات تعمل لي واحد بقى سلام.